واش عارفين بانكم تقدروا تصايبوا ذكاء اصطناعي خاص بكل واحد فيكم؟ وهادشي كامل غير في انستغرام، وماشي غير هادشي، تقدر تحطه في ال bio، اي واحد من المتابعين ديالك يقدر يستعملو معاك، تستافد وتفيد. غادي تدخل ال profil ديالك في انستغرام، غدير ajouter وغتختار AI. هنا غنكتبوا ال AI الوصف ديال الخدمة اللي غيدير لينا. مثلا انا غنسميه image generator، يعني غادي générer des images بال AI. كذلك تقدر تبدل التصويره ديالو وتبدل السمية ديالو. من بعد تقدر تحدد l'audience، واش بغيتي تستعملو غير بوحدك اولا ديرو غير close friends اولا الناس كاملين اللي abonnés ليك. من بعد كتقدر دوز les paramètres avancés باش كتعطي واحد ال message ديال الترحيب للناس اللي غادي يدخلوا لهاد ال AI. من بعد هنايا عندك الحق تكتب ثلاثة د les prompts اللي غيفيدوا الناس une fois غادي يدخلوا باش يقدروا يخدموا بداك ال AI. من بعد كنبركو هنايا ونتسناو شويه، وها هو ال AI ديالنا كريناه ولا جاهز للاستعمال، سواء تستعملو نتايا بوحدك اللي صنعتيه او اللي يستعملوه معاك les followers ديالك. وإلا كان كيعجبك هذا النوع ديال المحتوى، تاكد انك متابعني باش تستافد اكثر.